في القناة دي أنا دايما بقول إن المجتمع الغربي ما ينفعش يتنازل عن أي من قيمه علشان يرضي ثقافات تانية. مثلا المجتمع الغربي قرر إنه مش هيكون قاسي مع الحيوانات. المجتمع الغربي هو المجتمع الوحيد اللي عمل كده. يمكن في مجتمعات تانية انضمت ليه بعدين، بس المجتمع الغربي كان أول مجتمع بدأ يعاقب الناس على معاملتهم القاسية للحيوانات. أنا متأكد إنك شفت فيديوهات من دول العالم الثالث الناس فيها بيعذبوا وبيعاملوا الكلاب أو القطط الضالة بقسوة وبيستهزئوا بيهم. ده ما بيحصلش في الغرب. يعني ممكن تلاقي ناس مجانين أو مرضى نفسيين في أي مكان، بس الغرب قال إحنا مش هنتسامح مع ده. ناس اتعاقبوا بأحكام طويلة جدا علشان كانوا قساه مع الحيوانات أو أهملوا حيواناتهم الأليفة. دي قيمة غربية كويسة جدا، بس لسبب ما علشان يرضوا ثقافات تانية الغرب بقى عنده ازدواجية. من ناحية كانوا بيسجنوا شعبهم لو أظهروا قسوة تجاه الحيوانات، بس من ناحية تانية كانوا بيقولوا للمسلمين إنه عادي تذبحوا حيوانات أكتر تعقيدا زي الأبقار أو الجمال بطريقة وحشية. ما كانش المفروض نعمل كده، ما كانش المفروض نسمح بده. عشان كده مهم جدا إنك ما تقدمش أي تنازلات علشان ثقافات أجنبية معادية. بص على ده، الموضوع عمره ما هيخلص. دلوقتي جايين على الكلاب. المسلمين بيكرهوا الكلاب. بص على ده، لأن نبيهم كان بيكره الكلاب. نبي الله أمر بقتل الكلاب في الوقت ده، لأن محمد كان بيألف حاجات وهو ماشي، فكان كده لأنه كان بيكره الكلاب. قال يعني عارفين إيه، اقتلوا كل الكلاب زي واحد مجنون. وبعدين أتباعه اللي من غير عقل بدأوا يقتلوا الكل، وكمان قتلوا الكلب بتاع واحدة ست كانت جايباه معاها من الصحراء، والكلب ده فعلا أنقذها، يعني كان كلب كويس. فمحمد قال طيب يمكن ما ينفعش أقتل كل الكلاب لأن في كلاب ممكن تكون مفيدة. لأن بعدين جه شوية فلاحين وصيادين وقالوا يا عم احنا بنستخدمهم. فبعد كده محمد قال حرم قتلهم، وقال اقتصروا على النوع اللي لونه أسود. اقتلوا كل الكلاب السوداء بس. مش ده غريب؟ عشان كده هما بيكرهوه. بس بص على ده، شوف مين اللي بينفذ أوامرهم دلوقتي. الغربيين بيحبوا كلابهم زي ما المسلمين بيكرهوهم بالظبط. احنا شفنا ده في الشهور اللي فاتت لما المسلمين عشان عددهم بيزيد وبيعملوا جيوب منعزلة وجيتوهات وحاسين ان ليهم الحق يفرضوا ارادتهم على الناس التانية. وانا وريتكم فيديوهات كتير عن غربيين دخلوا في مشاكل مع مسلمين، بيقولوا لهم ما ينفعش يكون عندك كلب هنا وكلام كتير زي كده. في بعض الحدائق بقت فجأة فيها لافتات بتقول ممنوع دخول الكلاب وكده. بس شوف مين اللي بينفذ أوامرهم. الناس اللي دايما متوقعينهم المجانين اللي ما بيفكروش وبتوع الواك. بص على الست دي، بس شوف هما بيعرضوها ازاي. الموضوع مش عشان مسلمين، هي بس الكلاب. يعني اتفرج، بص على الست دي، بص على الست البومر دي. عندنا مشكلة. وفعلا الموضوع ليه علاقة كبيرة، ليه علاقة كبيرة بالحدائق القومية، وإزاي نطلع الناس هناك ونعمل الحدائق القومية دي لكل الناس. حدائق قومية لكل الناس. إيه. بس لو عندك كلاب هناك يبقى واضح إن الحدائق القومية دي مش للمسلمين، عشان المسلمين بيكرهوا الكلاب. واحدة من المشاكل هي الكلاب. وفي الحقيقة الموضوع مش بس إن كتير من المسلمين بيلاقوا الكلاب صعبة جدا. مقززين. الموضوع عن الناس اللي مش بيعرفوا يسيطروا على كلابهم. بس ليه المسلمين عندهم مشكلة مع الكلاب؟ عشان كتير منهم مش بيربوا كلاب كحيوانات أليفة. عندهم كلاب بس مش كحيوانات أليفة. بس ده مش المفروض يمنع باقي الناس. يا لهوي على العجوزة الغبية دي. أنا لسه وريتك ليه هما بيكرهوا الكلاب. ده السبب اللي بيخليهم يكرهوا الكلاب. في كتير من الحاجات دي في الحقيقة أقدر أوريك كتير من الأقوال الذهبية لمحمد. بص على ده، لولا أن الكلاب واحدة من جماعات أو المخلوقات كنت أمرت أنهم يقتلوا كلهم، لكن اقتلوا اللي لونهم أسود بالكامل. أي حد بيربي كلب إلا الكلاب اللي بتستخدم في الزراعة أو الصيد أو رعي المواشي هيتم خصم قيراط واحد من ثوابه كل يوم. محمد كان بيكره الكلاب. يمكن يكون اتعض من كلب وهو صغير أو حاجة زي كده، كان عنده خوف غير مبرر من الكلاب. وبسبب إن عنده مليارات من الأتباع اللي ما بيسألوش في أي حاجة بقوا بيكرهوا الكلاب وخلاص. ده السبب. بس بص على العجوزة دي،
هي بتقول عشان هم ما بيربوش كلاب في بيوتهم الناس دي. هما ما بيربوش كلاب كحيوانات أليفة. عندهم الكلاب ده ما يمنعش باقي الناس ياخدوا كلابهم للريف. عشان في ناس مش بتحب كده. في ناس كتير زي ما احنا عارفين وكلنا عارفين ناس مروا بتجارب صعبة جدا. بس الناس دي هتفضل تتنازل عن حرياتك وقيمك واحدة واحدة عشان يفسحوا المجال لمحاسبهم الصغيرين، لأنهم شايفين ده مشروع شخصي ليهم، لأنهم بيعانوا من تعاطف مبالغ فيه بيؤذيهم. هم عايزين يحسوا إنهم كويسين مع نفسهم، هم عايزين يكونوا أبطال في المجتمعات التانية دي. عشان كده هيقولوا مسلمين مش عايزين كلاب، ماشي، يلا نعمل حملة ضد الكلاب. عايزين تحرروا فلسطين، ماشي، هننضم ليكم. هو ده الموضوع، بس كده. عشان كده دلوقتي فهمت دلوقتي؟ عشان كده النائب راندي فاين قال كده: لو أجبرونا نختار، الاختيار بين الكلاب والمسلمين مش اختيار صعب. وطبعا هو قال كده بعد ما المسلم ده في نيويورك قال أخيرا مدينة نيويورك بتتجه للإسلام. بص على ده، بص على الأهداف، بص على الطموحات، جاية للإسلام. أيوة، الكلاب ليهم مكان في المجتمع، يعني بيستخدموهم في الصيد وأعمال المزارع. زي ما نبيهم قال الناس دول متعصبين جدا، ما عندهمش عقل خاص بيهم، هما بيتبعوا الإسلام بالحرف. بص على ده، هي فعلا بتلبس حجاب، يعني أيا كان، نص حجاب نص أي حاجة. حتى الناس اللي بيسموهم مسلمين متغربين، هي مش من النوع ده. أنا شايف إنها جهادية صريحة لأنها فلسطينية. بس المسلمين المتغربين، يعني اللي بيلبسوا لبس غربي حديث، في أعماقهم لسه متمسكين بقيم وأفكار ونقاط اتنشرت عن طريق نبيهم قائد الحرب من القرن السابع. هو ده الموضوع. بص على ده، هي بتقول إن مدينة نيويورك أخيراً بقت بتتجه للإسلام. الكلاب ليها مكان في المجتمع، بس مش كحيوانات أليفة جوه البيت، بالظبط زي ما محمد قال. زي ما قلنا دايما هم ناجسين، عارف إيه؟ مين النجس؟ أنت النجس. أنا أفضل إني أثق في كلبي أكتر منك، مفيش حاجة غلط في كده. عشان كده زي ما قلت النائب راندي فاين قال اللي قاله، قال آسف أنا هختار كلبي بدل عنك، ما تضطرناش. هو فعلا بيقول لو هم اضطرونا نختار، مش لو التويتة دي بدأت من هنا يبقى عادي، بس هو فعلا قال لو اضطرونا نختار. وأنا كمان هزود على ده، أنا هقول لو اضطرونا نختار، الاختيار بين القسوة على الحيوانات والمسلمين مش اختيار صعب. يعني بيمنعوا الذبح الحلال، ده قاسي. المجتمع الغربي كمجتمع ككل قرر إننا مش هنتحمل القسوة على الحيوانات، هنضيف تكلفة زيادة، هنجبر الجزارين بتوعنا والمجازر بتاعتنا إنهم يصعقوا الحيوان الأول. هل ده هيزود تكلفة التشغيل بتاعتك؟ حظك وحش، بس احنا مش هنكون كساه. بس المسلمين جم وعواجيز من النوع ده قالوا لأ، لازم نكون طيبين معاهم واحنا طيبين. وبص على النتيجة، هم مش هيوقفوا، هم مش هيكتفوا باللي انت اديته لهم بالفعل، هيفضلوا يرجعوا ويطلبوا أكتر، هيطلبوا أكتر. وعشان كده أنا معجب براندي فاين اللي اتهاجم من بيرس مورغان. بصراحة مش متأكد إذا كان بيرس مورغان صادق في انتقاده ولا هو بس بيعمل كده. هو دايما بيدور على أي حاجة مثيرة للجدل عشان يستضيف الضيف ويجيب مشاهدات كتير. بص، لو ده أسلوب شغله ماشي، هو ناجح معاه. بص على ده، فهو اقتبس تغريدته وقال له يا حقير مقرف. إيه اللي مقرف في كده؟ لو عايزني أختار بين إني أكون قاسي مع الحيوانات أو أسيب كلبي أو يكون في مسلمين في مجتمعك، أنا آسف، الاختيار مش صعب، مفيش حاجة غلط في كده. على أي حال، زي ما هو دايما بيعمل، بيرس مورغان دعا راندي فاين واداله فرصة يشرح نفسه. اسمع كده. مين اللي دعم حماس؟ المسلمين الامريكان، ومش ناسين ان هناك في نسبه كبيره جدا من المسلمين الامريكان عايزين يعيشوا تحت الشريعه. كونها مش 100% مش معناه ان مفيش مشكله، وكمان هي مش 1%. دي نسب كبيره من الناس اللي بيطالبونا اننا نخضع لطريقه حياتهم. تاني، لو لازم اختار بين كلبي وبين الناس اللي بيقولوا لي اني ما ينفعش اربيه، الاختيار سهل جدا. وعلى فكرة انا شايف ان ده رأي 98% من الامريكيين. لو الديمقراطيين عايزين ياخدوا موقف انك متعصب لو مش موافق تتخلى عن كلبك، يبقى تمام،
هنفضل نعمل حملة على الكلام ده طول الوقت. أيوة، أنا مش شايف إنهم حتى هيحاولوا يعملوا حملة على الموضوع ده، لأن فعلا الموضوع مش هينجح. أنا عارف، أنا كان عندي كلب قبل كده، وكمان أنا اتربيت من غير كلاب، وطبعا أنا اتربيت في باكستان. فعلا في باكستان في خوف غير مبرر من الكلاب، عشان في كلاب ضالة كتير وغالبا بيعضوا الناس. عشان كده ممكن تلاقي ناس من جنوب آسيا زي الهنود أو الباكستانيين لما يشوفوا حد ماشي بكلبه بيغيروا الطريق ويمشوا على جنب تاني من الشارع. لكن شريكتي السابقة اللي كانت أسترالية كانت بتحب الكلاب جدا طبعا، وكان عندنا كلب صغير. لو دخلت على انستجرامي هتلاقي صوري القديمة. كان عندنا كلب صغير اسمه تشارلي، كان جميل جدا. أيوة، أنا فعلا بحب الكلاب، بس أنا بحب الكلاب الصغيرة أكتر. الكلاب الكبيرة كويسة عشان تخوف الناس. المهم العبرة من القصة دي إنك ما تبقاش زي الناس الكبار دول. مش هيوقفوا عند أي حاجة، هيطلبوا منك حتى تتخلى عن كلابك. هيطلبوا منك تتحمل المسلمين وهم بيصلوا في الشوارع. هيقولوا لك يعني إيه لو المسلمين بيشغلوا صيحات الله أكبر بصوت عالي في السماعات. ما احنا عندنا أجراس الكنيسة برضو. هم مش هيوقفوا عند أي حاجة، وده معناه إنك ما تدهمش حتى شبر واحد. في الحقيقة جاء الوقت نستعيد اللي خسرناه.